السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير عليكم متابعينا الأعزاء، مرحبا بكم، مرحبا بجميع الطلبة والطالبات اللي حاضرين معنا هنا اليوم في هذه الحصة المباشرة رقم واحد في الموديول ديال ستاتيستيك ديسكريبتيف. أول حاجة قبل ما نبداو نبغي نتأكد من الكاليتي ديال ليماج، واش واضحة لكم ليماج، واضحة الكتابة اللي ورايا، والكاليتي ديال الصوت. دونك الا واضحين لي هاد الجوج كتبوا لي 5 في لي كومونتير باش نعرف بلي كلشي مريقل ونقدروا نبداو على بركة الله. يلا دونك الا واضحه الصوره والصوت طابي لي 5 في لي كومونتير. سي تري بيان، مزيان. دونك مني واضح الصوت وواضحه الصوره، دونك مرحبا بكم مره اخرى. كنعاود نجدد الترحاب ديالي بكم كاملين. الوغ هاد السيمانه هادي بويسك شدينا عطله بالنسبه للناس ديال الليسي بطبيعه الحال، دونك قلت علاش لا انني نخصص هاد السيمانه للمساعده ويعني الخدمه مع الطلبه ديال السنه الاولى اقتصاد. غادي ننظموا حصص مباشره اللي غتكون تقريبا بشكل يومي في ماده لاناليز ماتيماتيك وفي ماده ستاتيستيك ديسكريبتيف. علاش؟ لان هاد جوج ديال المواد هما براتيك، وجوج مواد ديال تجيبوا فيهم 17 18 داكور. دونك شي حاجه اللي باينه وسهله بزاف، ولكن بطبيعه الحال كتبغي الخدمه. دونك قبل ما نبدا عافاكم عاونوني بارطاجيو هاد اللايف، بارطاجيو باش يوصل لدوطر زيتيديون، لانني ما عييت من بارطاجي في لي جروب. دونك عاونوني حتى نتوما بارطاجيو اللايف، جيست كليكي على البوطون بارطاجي باش يتبارطاجي عندك في البروفيل، باش هكا يلتحقوا بنا اكبر عدد من الطلبه ونبداو، حيت ما بغيتش حتى نبدا وعاود يبداو يسولوا الطلبه ونرجع للور. دونك هنايا غادي نبداو ان شاء الله. الحصه ديال اليوم غادي تكون لي نوسيون دو باز في ستاتيستيك، ما غاديش يكون فيها الحساب، مي غادي يكون شنا هي ستاتيستيك وشنو هما اهم المصطلحات اللي فيها، وتعرفوا المدلول ديالهم باش تعرفوا تتعاملوا مع التمارين اللي غادي تلقاو معاهم ان شاء الله في الامتحانات، وتفهموا لو فون يعني اللب ديال هذا الموديل هذا. ماشي غير نقراوه هكاك ولا ماشي غير نحفظوا القواعد ديال الجواب وصافي. كذلك نبغي نعرف المتابعين اللي معنا اليوم كل واحد يكتب لي السميه ديال المدينه منين كاين، دونك باش نعرفوا المدن اللي حاضره معنا اليوم، حيت كنظن حاضرين معنا بزاف ديال المدن من غير اكادير ومراكش، جو كوا كاينين دوطخ فيل. دونك شرفوني بالمعرفه ديالكم، كتبوا لي المدينه اللي كتنتميو ليها باش نعرفوا المدن اللي حاضرين معنا ان شاء الله، بين ما يلتحقوا باقي الطلبه ونبداو الحصه ديال اليوم ان شاء الله. دونك كاينه ستات، مرحبا بالناس ديال ستات. بني ملال اوسي، دونك مرحبا. ناظور، دونك مرحبا بالناس ديال طنجة الشمال، مرحبا بكم. خريبكا صلاح المسعودي، مرحبا سي صلاح. كازابلانكا كذلك. ستات مرة أخرى، سي بيان. بالفعل مرحبا. أيت ملول، دونك هادو غير الجيران ديالي، مرحبا بكم. مراكش أكيد. تيزنيت سي تري بيان، مزيان. بني ملال سي بيان. ولاد تايمة مرحبا. رابا افيك بليزير، مرحبا لالا. تمارا حمزة، مرحبا بسي حمزة. تارودانت اوسي سي تري بيان. يلا دونك مراكش خلي اللايف بليزي، ان شاء الله غيبقى اللايف مسجل بالنسبه للتلاميذ اللي ما بليتو الطلبه اللي ما قدروش يحضروا معنا، راه غنخلي اللايف مسجل. طراست اكادير مرحبا بكم. سي رشيد مرحبا. يلا دونك نبداو الحصه ديالنا اليوم على بركه الله في الموديول ديال ستاتيستيك ديسكريبتيف. الوغ قبل ما نبدا، ملي كنقول ستاتيستيك ديسكريبتيف هي الموديول الثاني من الموديول ديال المات، لان شحال هذه كانت كيتسمى ان سول اليمون ماتيماتيك ابليكي ليكونومي. فيه جوج ديال لي موديول، كاين لاناليز ماتيماتيك و ستاتيستيك ديسكريبتيف. يعني ستاتيستيك راه سي ان موديول ماتيماتيك ماشي موديول ايكونوميك، غير باش نكونوا واضحين، هو فرع من فروع الرياضيات. مزيان. الوغ شنو هي لا ستاتيستيك اون جينيرال بعدا كتعريف، لان هنا كاينين واحد العدد ديال المصطلحات حطيتهم هنايا، ضروري اننا نخدموهم واحد بواحد ونضبطوهم مزيان ونعرفوا المدلول ديالهم. اول حاجه نعرفوها هي ستاتيستيك elle-même. سي كوا لا ستاتيستيك؟ الوغ كوم ديفينيسيون، دونك هنا هاد لي ديفينيسيون راه ابخي غنحطهم لكم ان شاء الله كوم ريزومي عندي في البروفيل ديالي. الوغ لا ستاتيستيك شنو هي؟ tout simplement c'est l'ensemble, en français غنقولها bien sûr, c'est l'ensemble des instruments et des méthodes scientifiques. ستاتيستيك هو واحد المجموعه ديال الاليات والوسائل العلميه، donc les méthodes scientifiques qui nous permettent de quoi? D'observer
اول حاجه هي مجموعه من الوسائل العلميه اللي كتمكننا من الملاحظه، هذه الاولى، داناليزي اي كوليكتي لي دوني، يعني كتمكنني من الملاحظه المعطيات، هذه ليطاب الاولى، من التجميع ديال هذه المعطيات نجمعوهم، هذه ليطاب الثانيه، ومن التحليل ديال المعطيات. يعني ستاتيستيك اون جينيرال بالدارجه الا بغينا نعرفوا شنو هي ستاتيستيك، هو واحد العدد ديال الاليات العلميه اللي كتمكنني من ملاحظه المعطيات وتجميعها وتحليلها. هذا هو ستاتيستيك اون جينيرال. الوغ هاد ستاتيستيك كتنقسم لثلاثه الفروع. دونك حتى دابا الا شفنا لي بيرو ستاتيستيك، المكاتب اللي متخصصه غير في الاحصاء كيكونوا دي بيرو ديتود، مكاتب الدراسات كيخدموا كتبقى خدمته هي الاحصاء. هاد البيرو هذا الا دخلنا ليه غنلقاو باللي كاينين وسطو مصالح اولا فروع هما نيت لي برونش ديال لا ستاتيستيك اللي هما شنو. الوغ كوم برومييرمون عندي هنايا لا بروميير برونش في ستاتيستيك سي لا كوليكت دي دوني، هي التجميع ديال المعطيات. لا دوزيام برونش سي لو تريتمون ديال لي دوني، من بعد ما كنجمعوا هذوك المعطيات راه كيخصنا نحللوهم، ماشي نخلوهم واقفين قدامنا كماده خام، ولكن كيخصهم يتحللوا. اي فينالمون كاينه لانتربريتاسيون دي ريزولتا. شنو زعما انتربريتي؟ سا فو دير كوا انتربريتي ان ريزولتا؟ يعني تعطيه تاويل. ها حنا جمعنا لي دوني وها حنا حللناهم درنا حسابات، ايوا خصني نعطي اون انتربريتاسيون. شنو كتعني ديك النتيجه اللي لقيت. هنايا غنفكركم بواحد المثال بسيط باش تفهموا معايا لا ستاتيستيك كوم ديفينيسيون ولي برونش ديالها. الا تفكرتوا فاش كنتوا في البكالوريا ولا حتى فاش كنتوا في السنه الاولى بكالوريا، قبل في البدايه ديال السنه الا عقلتوا كدوزوا واحد التيست ياك، كدوزوا واحد الاختبار كيتسمى التقويم التشخيصي. هذا واحد الاختبار كندوزوه للتلاميذ باش كنعرفوا المستوى ديالهم. مزيان، دابا تما راه الاستاذ اللي دوز لكم داك التقويم التشخيصي مثلا في ماده الرياضيات راه قام بهذه العمليه ديال الاحصاء بالفروع ديالها بثلاثه. شنو هي هذه الفروع؟ نفصلهم وحده بوحده. لا كوليكت دي دوني هو التجميع ديال المعطيات، يعني ملي كيدوز لكم نتومايا هذاك التيست راه كيرد دوك الوراق، يعني كيرد كل واحد والنقطه ديالو. دونك هنا كندوز في ليطاب ديال لا كوليكت دي دوني، جمعت المعطيات. مزيان، ملي جمعنا المعطيات راه خصنا نديرو بهم شي حاجه. كتجي ليطاب الثانيه واللي هي لو تريتمون دي دوني. انا دابا الا مثلا عندي واحد القسم ديال التلاميذ ودوزت لهم داك التيست باش نعرف النيفو ديالهم، ايوا من بعد الا بغيت نهضر بداك القسم، بغيت نقول القسم ها النيفو ديالو زوين ولا خايب، اشنو خصني نحسب لذاك القسم؟ خصني نحسب ليه المعدل. كيفاش غنديروا نحسبوا المعدل؟ هذا راه عارفينه، كنجمع جميع لي نوت مقسوم على العدد ديال التلاميذ ديالك. دونك هنا هاني درت واحد العمليه حسابيه، هذيك هي لو تريتمون دي دوني. يعني بعد ما جمعت لي دوني اللي هما عباره عن لي نوت، حسبنا لهم لا مويان ودرت ليطاب الثانيه. ايوا من بعد كتجي ليطاب الثالثه واللي هي لانتربريتاسيون دي ريزولتا. مثلا انا حسبنا لا نوت وحسبنا المعدل ديال القسم، مثلا لقينا فيه 7 على 20. هنا غتجي اون انتربريتاسيون، غيجي واحد التاويل. مني غنشوف انا واحد القسم المعدل ديالو 7 على 20 غنعطي واحد التاويل ولا فرضيه، ولا نقول مثلا كو هذا القسم راه ضعيف ولا طالع ضعيف الى اخره. دونك هاني درت اون انتربريتاسيون. دونك واش بانت لكم الفكره على الفروع ديال الستاتيستيك وكل فرع كيفاش كيخدم؟ دونك الا باينه الفكره واضحه طابيو لي 5 في لي كومونتير باش ندوزو لي زوطخو تيرم. تري بيان، سي كومبري، سي تري بيان. مزيان، يلا دابا ندوزو نكملوا المصطلحات ديالنا. دونك هذه كانت كفكره كنبذه عامه على الماده ديال الاحصاء يعني ستاتيستيك. دونك ضروري تعرفوا هذه المسائل هادو بويسك نتوما دي زيكونوميست، ولي الستاتيستيك راه مهمه بزاف في ليكونومي، سواء في قرايتكم يعني دابا تاخذوا الليسونس ولا حتى من وراء القرايه يعني فاش تخدموا. دونك كتحتاجوا هذا الشيء. ندوز للمصطلح الثاني واللي هو لا بوبولاسيون. الوغ لا بوبولاسيون بالعربيه، دونك هنا غندير واحد لا نوتاسيون بالعربيه كذلك. لا بوبولاسيون بالعربيه هي الساكنه او الساكنه الاحصائيه. شنو هي البوبولاسيون؟ دابا انا ملي كنبغي ندير اون ايتود ستاتيستيك يعني كنبغي ندير دراسه احصائيه، راه لابد كاينه واحد الفئه مستهدفه هي اللي غنستهدفها بديك الدراسه الاحصائيه ديالي. متفقين معايا؟ هذيك الفئه المستهدفه راه هي اللي كنسموها لا بوبولاسيون. دونك ملي تسمع بوبولاسيون راه هي لا كاتيجوري سيبلي باغ ليتود ستاتيستيك. تو سامبلومون هي الفئه المستهدفه بالدراسه الاحصائيه، هي اللي كندرسوها، هي اللي كنسموها بالعربيه الساكنه
او الساكنه الاحصائيه. نبغي نشير لواحد الملاحظه شنو هي، هو ماشي غير حيت سميتها الساكنه الاحصائيه يعني راه لا بوبولاسيون ديما بنادم، ديما هي بنادم، لا راه ماشي بالضروره كندرسو غير بنادم، نقدر ندرس دي زوبجي، نقدر ندرس دي ليو، نقدر ندرس بزاف د الحوايج. يعني لا بوبولاسيون راه ماشي بالضروره تكون انسان، ماشي غير حيت سميتها الساكنه يعني راه سكان، لا غير حنا في العربيه كنسموها الساكنه الاحصائيه. داكور، دونك هذه بالنسبه لا بوبولاسيون. ليشونتيون هذا راه باين ملي كتمشي مثلا تبغي تفصل شي جلابه، كتمشي عند الخياط وكتبغي تشوف داك الثوب باش غيفصل لك ديك الجلابه، ولكن واش كيعطيك ديك مثلا ديك 2 متر ديال الثوب كامله تشوفها؟ لا، كيعطيك غير واحد لابارتي من داك الثوب كتشوفها. هذيك لابارتي شنو هي؟ كنسموها بالدارجه كنسموها الشانتيون، ياك هكا كيسموها الناس، هي ليشونتيون يعني عينه. دونك بالعربيه ليشونتيون هو العينه. العينه كتعطيني فكره على لا بارتي كامله، يعني لي شونتيون كيعطيني فكره على لا بوبولاسيون. مثلا انا فاش كنبغي ندير شي دراسه احصائيه اللي الفئه المستهدفه ديالي مثلا هما المغاربه كاملين، يعني 40 مليون مغربي، انا عندي بغيت ندير واحد ليتود ستاتيستيك اللي الفئه المستهدفه هما المغاربه كاملين، ولكن انا واش نقدر ندرس المغاربه كاملين، ندور عليهم كاملين ندرسهم نشوف واش عندهم شي كاركتير ولا لا؟ لا ما يمكنش، لانها غادي تكون واحد ليتود ستاتيستيك اللي كبيره بزاف وغتكون كوتوز، يعني غتحتاج لنا مصاريف بزاف. الوغ ما نقدرش ندرس 40 مليون اليمون، 40 مليون عنصر. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ منه غير واحد الجزء، مثلا غادي ندير الدراسه ديالي غير في كازا ولا غنديرها غير في الرباط الى اخره. يعني شنو خديت غير شويه من لا بوبولاسيون، ملي غندرسو غنقول بلي تا لا بوبولاسيون راه عندها نفس الشيء، هذاك شويه هو اللي كيتسمى l'échantillon. Alors en général comme définition شنو هو l'échantillon؟ c'est tout simplement une partie ou bien un sous-ensemble هو جزء من la population. D'accord؟ ندوز l'individu ou bien l'unité statistique، نفس المعنى، l'individu او l'unité statistique هو الفرد او العنصر. l'individu او لا unité statistique هو واحد ليليمون، واحد العنصر من لا بوبولاسيون او لا من ليشونتيون على حسب نتايا فاش خدام. دابا عندي اون بوبولاسيون يعني عندي واحد الفئه مستهدفه كتكون من بزاف العناصر، الا خديتي واحد من دوك العناصر راه كنسموه انديفيدو يعني عنصر، او لا اونيتي ستاتيستيك يعني وحده احصائيه. يعني الا في شي تمرين قال لك اعطيني شكون هو الانديفيدو، خذ واحد ليليمون من ديك لا بوبولاسيون قول لي راه هذاك هو الانديفيدو. مثلا انا درت واحد ليتود ستاتيستيك على لي زيتيديون ديال لا فاكولتي ديكونومي د مراكش، الا قال لي شكون هو الانديفيدو هنايا، هو ان اتيديون ديكونومي ا مراكش تو سامبلومون. واضح؟ شكون هي لا بوبولاسيون؟ هما لي زيتيديون ديال ليكونومي دو مراكش. تري بيان. الوغ الا واضحين هاد الثلاثه هادو طابيو لي 5 في لي كومونتير باش ما نبقاوش غير غادي وشي واحد ما فهمش شي حاجه، دونك بغيت كلشي يفهم، اللي ما فهمش شي حاجه يسول عليها في لي كومونتير عافاكم. الا فهمتوا هاد الثلاثه لا بوبولاسيون ليشونتيون و لانديفيدو طابيو لي 5 في لي كومونتير وندوزو لا نوسيون سويونت. Très bien. سي بيان، دونك مزيان راكم فاهمين راكم متبعين معايا، سي تري بيان مزيان. دابا ملي فهمنا هادو رانا ندوزو لواحد لا نوسيون اللي مهمه بزاف، هي علاش كيدور هاد الفيلم كامل ديال الستاتيستيك، واللي هي شنو؟ هي لو كاركتير او لا كنسموها حتى الكريتير او لا الفاريابل. كاركتير او بيان كريتير او بيان فاريابل كلهم عندهم نفس المدلول اللي هو بالعربيه كنسموه الميزه. دونك كنعطيكم هاد المصطلحات غير الافاده وصافي، بيان سور راه كتقراو اون فرونسي وغدوزو ليكزامان اون فرونسي. الوغ شنو كنقصد بلو كاركتير او لا الفاريابل او لا الكريتير اللي هما الميزه؟ شنو كنقصد به؟ دابا حنا ملي كنديرو اينيتود ستاتيستيك يعني كنديرو دراسه احصائيه، راه عندي واحد الفئه مستهدفه غنمشي عندها وغنسولها، يعني ضروري غنسولها، ما يمكنش ندير دراسه احصائيه وعندي البوبولاسيون ديالي ونمشي عندهم ونبعد ديما نسولهم على والو، لا حيت انا باغي ندير دراسه احصائيه. الوغ هذاك الشيء علاش غنسولهم هو اللي كيتسمى لو كاركتير. فهمنا شنو هو الكاركتير؟ هو داك الشيء علاش انا مشيت كنسول في ديك الدراسه الاحصائيه ديالي. يعني بصيغه اخرى شنو هو لو كاركتير او بيان كريتير او بيان لو فاريابل؟ سي تو سامبلومون نسموه لوبجي ولا لو سوجي دو ليتود ستاتيستيك. شنو هو الفاريابل؟ هو موضوع الدراسه الاحصائيه. عقلوا لي بهذا الشكل، الفاريابل او الكاركتير ولا الكريتير هو الموضوع علاش دارت ديك الدراسه الاحصائيه، شنو بغينا ندرسو حنايا.
فهمنا؟ لان هاد لا كيسيون راه كتحط بزاف في لي زيكزامان، كيحط لك واحد التمرين وكيقول لك جبد لي لو كاركتير. شنو هو لو كاركتير؟ الا بغيت تعرف شنو هو لو كاركتير، سير شوف انت ديك البوبولاسيون علاش سولناها. راه الكاركتير ماشي هادوك الناس اللي مشينا ندرسوهم، لا، هادوك الناس علاش مشينا نسولوهم، شنو سولناهم. مثلا الا قلت لكم عندي واحد القسم ديال التلامذ ديال البكالوريا، بغيت ندير لهم اون ايتود ستاتيستيك على لو نومبر دي فخير اللي عندهم. الوغ هنايا ديريكتومون الا سولتكم على البوبولاسيون، شكون هي البوبولاسيون؟ هو داك العدد ديال هو دوك التلامذ اللي في البكالوريا. الا قلت لكم شنو هو لانديفيدو تفكر شكون هو لانديفيدو؟ هو واحد من البوبولاسيون، يعني هو ان اليف ديال دوزيام اني دو بكالوريا. ايوا ولا سولتكم على شكون هو لو كاركتير هنايا، سيتادير هذيك الدراسه الاحصائيه اللي بغيت ندير علاش غنسولهم على لو نومبر دي فخير. يعني لو كاركتير سي لو نومبر ديال لي فخير ديال هذوك لي زيتيديون. واش واضحه هذه الفكره ديال الكاركتير شنو هو؟ لانه مهم بزاف. واش فهمتوا شنو زعما الكاركتير؟ الا فهمتوه كما العاده طابيو لي 5 في لي كومونتير، انا راه كنشوف لي كومونتير ديالكم. الا عندكم شي كيستيون راه كنشوفها وغنجاوب عليها اكيد بكل فرح. تري بيان، مزيان. يلا دابا شوفوا معايا، مني عرفنا الكاركتير شنو هو، اللي هو الموضوع ديال الدراسه الاحصائيه، غنتعمقوا دابا في داك الكاركتير. يعني غادي نشوفوا داك الكاركتير راه فيه انواع. هذاك الشيء علاش حنا مشينا نسولوا موضوع الدراسه الاحصائيه، نقدروا نقسموه لجوج الانواع. شوفوا معايا هنا الكاركتير او الكريتير او الفاريابل، نقدروا نبداو نسميوه لو فاريابل، نقدروا نقسموه لجوج ديال الفئات، كاين ولا بيان جوج ديال لي تيب. لو بروميير سي لو فاريابل اللي كيكون كونتيتاتيف، والثاني كاليتاتيف. دونك نوقفوا عند وحده فيهم اللي هي كونتيتاتيف. مثلا كونتيتاتيف منين جات؟ الاصل ديال كلمه كونتيتاتيف جات من كونتيتي. شنو هي كونتيتي بالعربيه؟ هي الكميه. والكميه باش كنعبروا عليها؟ واش كنعبروا عليها بالكلمات ولا بالارقام؟ الكميه ديال شي حاجه، الكميه كنعبروا عليها بالارقام. مثلا كتمشي عند شي واحد كتقول ليه عطيني 2 كيلو ديال المطيشه، 2 كيلو رقم 2. مثلا كتقول لشي واحد عندي 20 عام، ها انت عبرتي عليها بالارقام 20، يعني الكميه كنعبروا عليها بالارقام. ايفيكتيفمون هذاك الفاريابل اللي كيكون كونتيتاتيف هو هذاك الفاريابل اللي النتائج ديالو كيتعبروا عليها بالارقام. حيت الفاريابل شنو هو؟ هو داكشي اللي غتسول الناس اللي كيمثلوا لك لا بوبولاسيون، هو الموضوع الدراسه الاحصائيه. انت ملي غتسول دوك الناس اكيد غادي يجاوبوك. الا كانوا غيجاوبونا بقيم عدديه يعني باعداد وبيان ارقام، كيتسمى داك الفاريابل كونتيتاتيف. مثلا الا قلت لكم انا مشيت ندرس اللون المفضل، واش غادي يكون كونتيتاتيف؟ لا. علاش؟ حيت الا مشيت انا ندرس لا كولور بريفيري، راه اكيد غيجاوبوني بكلمات. كاين اللي غيقول لي روج، فيغ، جون، بلون، ما غاديش يجاوبوني بارقام. الوغ هذاك ديريكتومون ماشي كونتيتاتيف. الا قلت لكم مشيت ندرس لو بوا ديال لي زيتيديون، الوزن ديال الطلبه، واش هذا كونتيتاتيف؟ وي. حيت فاش غادي نمشيو نسولوا الطلبه على الوزن ديالهم غيجاوبونا بارقام ديريكتومون، سي كونتيتاتيف. واش واضح دابا هذا الكونتيتاتيف؟ دونك نتمنى يكون واضح. دابا غنتعمقوا فيه. هذاك الكونتيتاتيف فيه جوج الانواع اللي هما كاين ديسكري وكاين الكونتينيو. ديسكري اي كونتينيو. بطبيعه الحال هذا الكونتيتاتيف راه هو اللي كيتعبر عليه بالاعداد، يعني قيم عدديه، هذه متفقين عليها. ولكن رانا نشوفوا شنو هو الديسكري. دابا هو خلاص كيتعبر عليه بالاعداد. الا كانوا دوك الاعداد كياخذ فقط قيم صحيحه طبيعيه، يعني 0 1 2 3 4، ما كاينش الفاصله، ما كاينش الجذر، ما كاينش الناقص الى اخره، في هذيك الحاله كنقولوا بلي فاريابل راه كونتيتاتيف ولكن بالضبط ديسكري. الوغ غادي نكتب هنايا هاد لو ديسكري كينتمي لان مجموعه الاعداد الصحيحه الطبيعيه. فهمنا؟ مثلا الا قلت لكم لو نومبر دي فخير، مشيت انا سولت درت واحد ليتود ستاتيستيك على لو نومبر دي فخير عند لي زيتيديون، واش بعدا هذا كونتيتاتيف؟ وي. علاش؟ حيت لو نومبر دي فخير ملي غتسول شي واحد شحال عندك من اخ، راه ما غاديش يجاوبك بكلمات، غيجاوبك بارقام ديريكتومون، راه كونتيتاتيف. واش هو ديسكري؟ وي. علاش؟ حيت هذاك الفاريابل كياخذ قيم صحيحه طبيعيه. ما يمكنش تسول شي واحد شحال عندك من اخ ويقول لك عندي 1.23، ما يمكنش، يا اما واحد يا اما جوج. فهمنا؟ داكشي علاش هذاك سي ان فاريابل ديسكري. مثلا الا سولت على لو نومبر دي زونفون شي لي فامي، مثلا عندي
بغيت ندرس مثلا واحد 800 فامي، الوغ لا بوبولاسيون هي 800 فامي، بغيت ندرس عندهم لو نومبر دي زونفون ديريكتومون. شكون هي لا بوبولاسيون؟ هي 800 فامي. شكون هو لانديفيدو؟ هو اون فامي، واحد لا فامي. شنو هو الكاركتير؟ هو لو نومبر دي زونفون. لو تيب دو كاركتير، النوع ديال الكاركتير هو كونتيتاتيف حيت لو نومبر دي زونفون، و ديسكري حيت كياخذ قيم صحيحه طبيعيه. واضح؟ رانا دابا ندوزو للكونتينيو، الفاريابل كونتيتاتيف ولكن هذه المره كونتينيو. شنو هو الكونتينيو؟ خلاص هو كياخذ اعداد ولكن جميع الاعداد، ماشي غير صحيحه طبيعيه، جميع الاعداد. يعني غادي نقول كينتمي لاغ، يعني يقدر تكون فيه الفاصله، يقدر يكون سالب، يقدر يكون موجب، اون جينيرال جميع الاعداد الحقيقيه. مثلا الا سولت على لا طاي، مثلا الطول تاع لي زيتيديون، بغيت ندير واحد الدراسه احصائيه على حساب الطول ديال الطلبه. هنا بطبيعه الحال الطول ممكن تكون فيه الفاصله، ممكن تسول شي واحد عندك في الطول غايقول لك عندي متر فاصله 65. داكوغ؟ الوغ ديريكتومون هذا سي ان فاريابل اللي هو كونتينيو، هو اصلا كونتيتاتيف حيت كتعبر عليه بالاعداد، ولكن حيت فيه الفاصله كنعبروا عليه كنسموه ان فاريابل كونتينيو متصل. فهمنا؟ دونك الى واضح هذه القضيه ديال الفاريابل كونتيتاتيف ديسكري والكونتينيو، طابيو لي 5 في لي كومونتير باش نافونسي الفاريابل كاليتاتيف ونتعمقوا فيه حتى هو. تري بيان، مزيان، سي بيان. دونك مني فهمتوا هذا اصلا هو اهم واحد فيهم، مي هذا راه مهم. يلا شوفوا معايا دابا، عرفنا بلي الفاريابل كينقسم لدو تيب، الكونتيتاتيف والكاليتاتيف. عرفنا بلي الكونتيتاتيف هو داك الفاريابل اللي كنعبروا عليه بالارقام، الوغ الكاليتاتيف هو داك الفاريابل اللي ما غنعبروش عليه بالارقام. يعني شنو باش نعبروا عليه؟ بالكلمات توت سامبلومون. و ديجا كاليتاتيف جات من اش؟ الاصل ديال كلمه كاليتاتيف كاليتي، وكاليتي بالعربيه هي الصفه، والصفه راه كتعبر عليها بالكلمه ماشي بالرقم. بغيتي توصف شي حاجه غتعبر عليها بالكلمه، زوينه، خايبه، كبيره، صغيره، حمراء، صفراء، الى اخره. يعني كتستخدم دي مو، كلمات ديريكتومون. فاش الفاريابل كنعبر عليه بكلمات راه كيتسمى كاليتاتيف. مثلا الا بغينا ناخذ مثال، الا سولتكم على لا كولور دي زيو، انا درت واحد ليتود ستاتيستيك على لا كولور دي زيو شي لي زيتيديون، الوغ ديريكتومون هذا راه باين واش هو فاريابل كاليتاتيف. حيت الا قلت لا كولور دي زيو الناس باش غيجاوبوني بكلمات، غيقولوا لي روج ولا نوار ولا مارون الى اخره. الوغ هذا الكاليتاتيف كينقسم بدوره لثلاثه ديال الانواع. النوع الاول شنو هو؟ اوردينال، وكاين نومينال، وكاين بينير. دابا ركزوا معايا مزيان باش تفهموهم. ديجا حنا قلنا كاليتاتيف يعني كيتعبر عليه بالكلمات، هذه واضحه. ولكن الا قلت لكم اوردينال، شنو اوردينال؟ الاصل ديال اوردينال منين جات؟ اوردينال جات من اوردر. وشنو هو اوردر؟ لوردر شنو هو؟ هو الترتيب. يعني هذوك الاجابات اللي غيجيب لنا الفاريابل الكاليتاتيف الا كنا قادرين نرتبوهم سواء تزايديا او لا تناقصيا راه كنسموهم اوردينال. فهمنا؟ نعطيكم مثال. الا درت اونيتي دو ستاتيستيك شي مثلا 30 اتيديون على لا نوت دو باكالوريا، على النقطه اللي جابوا بها الباك، واش هذا فاريابل كونتيتاتيف ولا كاليتاتيف؟ بطبيعه الحال كونتيتاتيف، حيت لا نوت دي باك، لا نوت الا سولتي شي واحد على لا نوت غادي يجاوبني بالارقام ديريكتومون، هذا كونتيتاتيف دونك ما داخلش هنا. نبدل الفاريابل. الا قلت لكم هذه المره غادي نسول لي زيتيديون على لا مونسيون دي باكالوريا، الميزه باش خداو الباك، واش هذا كونتيتاتيف ولا كاليتاتيف؟ لا مونسيون دي باكالوريا. دونك هذا راه باين كاليتاتيف. علاش؟ حيت فاش غتسول شي واحد على لا مونسيون باش خدا الباك ما غاديش يجاوبك برقم، غيجاوبك بكلمه. شنو هما هاد الكلمات؟ يا اما غيقول لك تري بيان، يا اما غيقول لك بيان، يا اما يقول لك باسابل، يا اما يقول لك اسي بيان. ولكن الا تعمقنا في هاد الكلمات هادو نقدروا نرتبوهم. مثلا نقدروا نبداو من باسابل اسي بيان، بيان، تري بيان، او نرتبوا بالعكس من تري بيان، بيان، اسي بيان، باسابل. يعني اون جينيرال كيقدروا هاد الكلمات الاجابات يترتبوا. الا كيقدروا يترتبوا راه كنكلاسيوهم مع لوردينال. فهمنا؟ دابا ندوز للنومينال. شنو هو نومينال؟ هو العكس ديال لوردينال، هو هذاك الفاريابل الكاليتاتيف اللي الكلمات ديالو الاجابات ديالو ما كيقدروش يترتبوا. فهمنا؟ ما نقدروش نرتبوهم. مثلا لا كولور بريفيري، مثلا الا سولت على لا كولور راه لي كولور ما تقدرش ترتبهم. ما نقدروش نقولوا راه كيجي الاحمر عاد الكحل عاد الصفر، ما يمكنش، ما كيترتبوش ديريكتومون نومينال.
ان اوتر اكزومبل مثلا الا درت انيتود ستاتيستيك على لوريجين، الاصل ديال كل واحد المدينه منين جا. لي فيل دابا هنايا الفاريابل غادي يكون عندي كاليتاتيف، علاش؟ حيت الاجابات غيجوني على شكل كلمات. انت سولتي على المدن، على الاصل كل واحد اش من مدينه جا منها، يعني ما يجاوبوكش بارقام من غير هواره اللي كيقولوا لها 44. هذيك ما هذيك الشكل غير محدد، فهمنا؟ وتحيه للناس ديال الهواره من هذا المنبر. دونك هنايا المدن اون جينيرال سي ان فاريابل اللي هو كاليتاتيف. كاليتاتيف ما نقدرش نعبر عليه بارقام، يعني بكلمات. مزيان، ولكن واش نقدر نرتبهم؟ واش نقدروا نرتبوا المدن؟ ما كيترتبوش ديريكتومون، كيتكلاساو في النومينال. واضح؟ كيبقى لنا اخر نوع في الكاليتاتيف واللي هو لو فاريابل بينير. الا عرفتوا معايا بينير شنو كان المقصود ديال بينير هي شي حاجه ثنائيه، جوج. نورمالمون هذا المصطلح ديال البينير كنستخدموه في الانفورماتيك. لو بينير سي 0 1. الوغ ايفيكتيفمون حتى في الكاليتاتيف البينير هو داك الفاريابل الكاليتاتيف اللي كيقبل فقط جوج نتائج، عنده غير جوج نتائج وهو كاليتاتيف. مثلا نعطيكم مثال، الا درتي ليتود ستاتيستيك على لو سيكس دي زيتيديون، الجنس ديال الطلبه، نعرف شكون اللي فيمينا وشكون اللي ماسكولين. هنا شنو هما الاجابات اللي غادي يجوني؟ يا اما اوم يا اما فام، ما كاينش اجابه ثالثه. بويسك غير جوج اجابات كنكلاسيه مع البينير. ان اوتر اكزومبل، مثلا بغينا نديرو ليتود ستاتيستيك على سو فورم دو كيستيونير، نسولوا الطلبه واش عجبتكم لافاك ولا لا. دونك هنا الاجابات كي غيكونوا يا اما وي يا اما نو، ما غاديش يكونوا ارقام بطبيعه الحال، يعني غيكون كاليتاتيف. وهاد الاجابات غيكونوا غير جوج، يا اما وي يا اما نو. ديريكتومون سي ان فاريابل هو كاليتاتيف ولكن بينير. الى واضح الفاريابل كاليتاتيف بلي تيب ديالو، طابيو لي 5 في لي كومونتير باش نافونسيو لا نوسيون سويفونت. Très bien. يلا دونك نكملوا بعد ما شفنا لي ديفيرون تيب دي فاريابل او بيان دي كاركتير. ندوز لا نوسيون سويفونت واللي هي لي موداليتي اللي كنرمزوا ليها باكس اي. الوغ شنو كنقصد بالموداليتي؟ نعاود نرجعكم للاول. فاش كندير انيتود ستاتيستيك راه لابد عندي اون كاتيجوري سيبلي، واحد الفئه مستهدفه اللي كنسموها لا بوبولاسيون. هذيك الفئه المستهدفه راه كنسولها على شي حاجه، اللي شنو هي هذيك الحاجه؟ هو لو سوجي ديال ليتود ستاتيستيك اللي هو الفاريابل، كنسولها على داك الفاريابل ديالي. ملي كنسولها كيجوني اجابات، هادوك الاجابات اللي كيجوني كيتسموا لي موداليتي. مثلا الا درت انيتود ستاتيستيك على لا كولور بريفيري، شنو هما لي موداليتي اللي ممكن نلقى؟ عاود سؤال، الا درت انيتود ستاتيستيك على لا كولور بريفيري، شنو هي او بيان شنو هما لي موداليتي اللي نقدروا نلقاو؟ يعني الاجابات اللي نقدروا نلقاو يا اما روج يا اما فيغ يا اما جون الى اخره. فهمنا؟ الا درت انيتود ستاتيستيك على لو نومبر دي فخير شي لي زيتيديون، العدد ديال الاخوه عند الطلبه، شنو هما لي موداليتي اللي نقدر نلقى؟ شنو هما؟ يا اما صفر يا اما واحد يا اما جوج يا اما ثلاثه. واضح؟ الا درت ليتود ستاتيستيك على لا مونسيون دي باكالوريا، شنو هما لي موداليتي اللي نقدر نلقى؟ يعني شنو هما الاجابات اللي نقدر نلقى؟ يا اما بيان يا اما اسي بيان يا اما تري بيان الى اخره. واضحه الفكره ديال لي موداليتي؟ شنو كنقصد بهم؟ لي موداليتي هما النتائج اللي كيقدر ياخذهم داك الفاريابل تو سامبلومون. ليفيكتيف اللي كنسموه ان اي، ان صغيره اي. اي حاجه دابا غادي تشوفوا فيها اي عرفوها نسبيه، يعني عرفوها لشي فئه معينه. شنو كنقصد بالليفيكتيف؟ هو العدد ديال لي زونيتي ستاتيستيك ولا العدد العناصر، العدد ديال لي زانديفيدو اللي عندهم اون موداليتي كيلكونك. مثلا درت ليتود ستاتيستيك على لا مونسيون دو باكالوريا، غادي نلقى لي موداليتي مثلا بيان اسي بيان تري بيان. غنمشي نشوف العدد ديال الناس اللي عندهم اسي بيان، هذاك العدد راه كيتسمى ليفيكتيف ديال صحاب اسي بيان تو سامبلومون. ليفيكتيف توتال اللي كنرمزوا له بان كبيره، شنو هو ليفيكتيف توتال؟ ما فيهاش اي، غير ان كبيره وصافي. الوغ بار فورمول شنو هو ان كبيره؟ tout simplement c'est la somme ديال ان اي، يعني الجمع ديال هذوك لي زين اي. جمع ليا ليفيكتيف الاول مع ليفيكتيف الثاني مع ليفيكتيف الثالث الى اخره، جميع لي زيفيكتيف اللي عندك الا جمعتيهم راه كتلقى ليفيكتيف توتال. واضح؟ فينالمون لا فريكونس اللي كنسموها اف اي، وكنسموها بارفوا حتى لا فريكونس ريلاتيف، يعني التردد النسبي. الوغ شنو كيساوي ليا لا فريكونس؟ عقلوا عليها مزيان، لا فريكونس كتساوي ليفيكتيف
على ليفيكتيف توتال. حتى لا فريكونس حيت فيها اي راها غولاتيف نسبيه لشي فئه معينه. الوغ لا فريكونس ديال شي فئه معينه هو ليفيكتيف ديال ديك الفئه على مقسوم على ليفيكتيف توتال. فهمنا؟ دونك الا فهمتوا هاد الاخرانيين هادو اللي درنا دابا طابيو لي 5 في لي كومونتير وندوزو لي زيكزارسيس. الوغ كاينه اون كيستيون تما نسرين كتقول لنا لوردينال ما فهماتش الفاريابل اوردينال شنو هو. الوغ لوردينال كاين في الفاريابل كاليتاتيف. شنو هو الفاريابل كاليتاتيف؟ هو هذاك الفاريابل اللي النتائج ديالو ما كيجونيش عباره عن ارقام، كيجوني عباره عن كلمات. الا كانوا هذوك الكلمات قادرين يترتبوا سواء ترتيب تزايدي او لا ترتيب تناقصي راه كنسميو هذاك الفاريابل كنسموه اوردينال. مثلا الا درت اون ايتود ستاتيستيك على لا مونسيون دو باكالوريا، لا مونسيون ديال الباك ديريكتومون، لا مونسيون ديال الباك شنو هما النتائج الممكنه، يعني شنو هما لي موداليتي اللي نقدر نلقى. نقدر نلقى بيان، اسي بيان، تري بيان، باسابل. هاد النتائج راه كنقدروا نرتبوهم، نقدروا نبداو من الصغير للكبير. مثلا نقولوا كاينه باسابل عاد اسي بيان عاد بيان عاد تري بيان، اولا من الكبير للصغير نقولوا تري بيان عاد بيان عاد اسي بيان عاد باسابل. فهمنا؟ هاد الفاريابل كيتسمى اوردينال حيت كيقدر يترتب. اون اوتر ايتود مثلا ندير اون ايتود ستاتيستيك شي دي زونفون ou bien chez des élèves على لو سيكل سكولير، على السلك المدرسي ولا الدراسي اللي كيقراو فيه. شنو هما الاسلاك الدراسيه اللي كاينه؟ كاين بريمير، كوليج، ليسي، يونيفرسيتير. هاد لي موداليتي هادو راه بطبيعه الحال ماشي ارقام، هما كلمات. داكشي علاش نكلاسيوهم في الكاليتاتيف، ولكن نقدروا نرتبوهم. راه كيكون البريمير هو الاول، عاد الكوليج، عاد الليسي، دونك كيترتبوا. داكشي علاش درهم في اوردينال. ولكن الا قلت لك مثلا درت اون ايتود ستاتيستيك على لا كولور بريفيري، واش لي كولور نقدروا نرتبوهم؟ واش نقدروا نقولوا كيكون الاحمر هو الاول عاد الصفر عاد الزرق؟ ما يمكنش، سا نا با دو سونس. دونك سا نا اوكان سونس. ديريكتومون ما غيكونوش في اوردينال، فين غيكونوا في نومينال، هو اللي ما كيقبلش الترتيب. دونك نتمنى تكوني فهمتي المدلول ديال الفاريابل اوردينال. الشباب نتوما الا فهمتوا معايا هادشي اون باس بور ان اكزرسيس. يلا Alors l'exercice الاول كيقول لي dans une classe on étudie plusieurs caractères. À savoir donc هنا عندي في واحد القسم ديال الطلبه ولا ديال التلاميذ غادي ندرسوا واحد العدد لي كاركتير. الكاركتير الاول سميتو ا، غندرسو لو تيب دو باك. الفاريابل الثاني سميتو بي، سي لو نومبر دي فرير. الفاريابل سي لا تاي des étudiants. Et le variable D, le redoublage. Alors la question la question est la suivante. Déterminer le type de chaque variable. يلا دونك شوفوا معايا التمرين بسيط بزاف، غير الاختبار واش فهمنا هذا الشيء ولا لا. عندي دون اون كلاس اون ايتودي بليزيور كاركتير. في واحد الكلاس درناو بزاف ديال الدراسات الاحصائيه، بالضبط 4 دراسات. الدراسه الاولى درناها على لو تيب دو باك، يعني الفاريابل ا هو لو تيب دو باك، الفاريابل بي هو لو نومبر دي فرير، الفاريابل سي لا تاي دي زيتوديون، والفاريابل دي لو رودوبلاج، يعني دوك الطلبه واش مدوبلين ولا لا. فهمنا؟ السؤال شنو هو؟ ديتيرميني لو تيب de chaque variable.
اعطوني النوع ديال كل فاريابل، يعني كل واحد فيهم واش هو كونتيتاتيف ولا كاليتاتيف، واش من نوع في كونتيتاتيف واش من نوع في كاليتاتيف. دونك نعطيكم جوج ديال الدقائق دغيا زربوا عليهم، ديروا غير في شي ورقه الوثائق تما عندكم قدامها النوع ديالو، بي قدامه النوع ديالو الى اخره. والنوع افيك بريسيزيون، ماشي تكتب لي غير كونتيتاتيف بوحدها ولا كاليتاتيف بوحدها، لا. مثلا كونتيتاتيف قول لي اش من نوع في كونتيتاتيف. يلا 2 مينوت دغيا جاوبوا عليه ونصحوا. يلا دونك نصحوا هذا ليكزارسيس. نبداو بالفاريابل الاول ا، سي لو تيب دو باك. هو لو تيب دو باك. شنو زعما لو تيب دو باك؟ النوع ديال البكالوريا، واش هي فيزيك، واش اس في تي، واش ايكونومي، واش سيونس مات، واش ادب. دونك هنايا درست لو تيب دو باك ديريكتومون. واش غيكون كونتيتاتيف ولا كاليتاتيف؟ فكر مزيان. انا ملي غنسول على النوع ديال البكالوريا، واش غيجاوبوني بارقام ولا غيجاوبوني بكلمات؟ بطبيعه الحال غيجاوبوني كلمات، اس في تي، فيزيك الى اخره. دونك ديريكتومون غادي يكون كونتيتاتيف. دابا كتبقى ليا اش من نوع في الكونتيتاتيف. الكونتيتاتيف فيه ثلاثه. الا كانوا دوك الكلمات كيقدروا يترتبوا راه كنسميه اوردينال، الا كانوا ما يقدروش يترتبوا راه كنسميه نومينال، والا كانوا اصلا دوك الكلمات كياخذوا فقط جوج النتائج اللي ممكنه كنسميه بينير. دابا شوفوا معايا لو تيب دو باك، واش نقدروا نرتبوهم؟ واش نقدروا نقول راه كتكون بي سي هي الاولى، عاد اس في تي، عاد سيونس مات، او لا العكس؟ لا، ما يمكنش يترتبوا، وهما بزاف النتائج. ديريكتومون غادي تكون كونتيتاتيف نومينال. واضح؟ دونك نتمنى الاول يكون واضح. ندوز ليا البي. بي درسنا شنو؟ لو نومبر دي فخير، العدد ديال الاخوه. العدد الاخوه، انت ملي غتسول على العدد ديال الاخوه، واش غيجاوبوك بالارقام ولا بالاعداد، او لا غيجاوبوك بكلمات؟ انت سولتي على عدد الاخوه راه باينه، غيجاوبوك بالارقام. ديريكتومون غادي يكون كونتيتاتيف. دونك هنا بليتو كاليتاتيف يا ربي، هنا راه كاليتاتيف. داكوغ، سي كاليتاتيف نومينال. دونك الثانيه هي لي كونتيتاتيف. كونتيتاتيف دابا اش من نوع في الكونتيتاتيف؟ الكونتيتاتيف فيه جوج، فيه الديسكري وفيه الكونتينيو. الوغ هنايا اش من نوع؟ انا كنسول على لو نومبر، العدد الاخوه. واش ممكن تسول شي واحد شحال عندك من اخ ويقول لك عندي 3.48؟
ما يمكنش، يا اما 3 يا اما 4، يعني اعداد صحيحه طبيعيه ديريكتومون غادي يكون كونتيتاتيف ديسكري. واضح؟ دونك نتمنى تكون هذا يكون واضح. سي دونك لو فاريابل سي سولت على شنو؟ على لا طاي دي زيتيديون، يعني الطول ديالهم. هنا لا طاي قصدنا بها الطول، طول لي زيتيديون. دونك هنا ملي غتسول على الطول واش غيجاوبوك بقيم عدديه او لا باحرف، يعني بكلمات. بطبيعه الحال بقيم عدديه، كاين اللي غيقول لك 1.78، كاين اللي غيقول لك 2 متر الى اخره. دونك هنا باين حتى هو غادي يكون كونتيتاتيف. اش من نوع في كونتيتاتيف؟ دونك هنايا الكونتيتاتيف اش من نوع فيه؟ لا طاي ممكن تاخذ الفاصله ديريكتومون، ما كيبقاش ديسكري، كيولي كونتينيو، حيت ممكن تكون فيها الفاصله. اي فينالمون لو فاريابل دي اللي هو لو رودوبلاج، سولت واش مدوبلين ولا لا. دونك هذا نتوما غتجاوبوني عليه في لي كومونتير، كل واحد يكتب لي دي قدامها اش من نوع في الفاريابل، كاليتاتيف ولا كونتيتاتيف، واش من نوع فيهم. يلا افو كلافيي. Donc Ilias كيقول لي كاليتاتيف بينار لي زوتر. مريم يلا مريم راه صحينا ديك ليغور، راه غير ما رديتش البال وكتبت كونتيتاتيف نومينال. الوغ كاليتاتيف نومينال. خاوله كذلك كتقول لي كاليتاتيف بينار. عبد العزيز كيقول لي كاليتاتيف بينار. سفيان بينار. مريم كاليتاتيف بينار سي تري بيان. دونك وي سي ان فاريابل كاليتاتيف بينار. علاش؟ حيت ملي كنسول على لو رودوبلاج كنبغي نعرف شكون اللي مدوبل وشكون اللي لا. دونك هنا ملي غندوز على كل ايتيديون غيجاوبني يا بوي يا نو، ما كاينش شي جواب اخر، راه يا اما تكون مدوبل يا اما ما مدوبلش ديريكتومون. سي ان فاريابل اللي هو بينار كياخذ فقط جوج ديال لي موداليتي. دونك دي كاليتاتيف بينار. الوغ نتمنى يكون واضح التمرين. الا واضح لكم التمرين وواضح الاجوبه ديالو طابيو لي 5 في لي كومونتير ونعطيكم واحد التمرين واحد اخر. يلا très bien مزيان. يلا دونك نعطيكم ان دوزيام اكزرسيس. Ok, alors, exercice 2. Alors, l'exercice 2 qui est pour se rendre à la faculté d'économie, عندي 420 étudiants utilisent le bus. J'ai aussi 260 étudiants utilisent des motos. Et finalement, j'ai 180 étudiants se déplacent à pied. Donc la question c'est أولاً déterminer la population l'individu. La deuxième question, déterminer le caractère et sa nature.
La troisième question. Calculer la fréquence des étudiants qui utilisent le bus. Quatrième question. Calculer le pourcentage des étudiants qui se déplacent à pied. يلا دونك الشباب نخدموا هذا ليكزارسيس هذا دونك قربت تسالي لا سيونس ديجا. الوغ هنا شوفوا شنو قال لنا بور سو روندر لا فاكولتي ديكونومي باش يمشيو لا فاكولتي دو ليكونومي عندي 420 étudiants utilisent le bus وعندي 260 étudiants utilisent des motos دونك 420 كيمشيو في الطوبيس 260 كيمشيو في الموتور وعندي 180 se déplacent à pied كيمشيو على رجليهم. السؤال الأول déterminer la population et l'individu حدد لي شكون هي la population وشكون هو l'individu. السؤال الثاني déterminer le caractère et sa nature حدد لي شكون هو الكاركتير وعطيني النوع ديالو. السؤال الثالث calculer la fréquence des étudiants qui utilisent le bus عطيني la fréquence ديال الطلبة اللي كيستخدموا البوس. والسؤال الرابع calculer le pourcentage des étudiants qui se déplacent à pied يعني عطيني النسبة المئوية ديال الطلبة اللي كيمشيو على رجليهم. يلا دونك عندكم 3 ديال الدقائق دغيا زربوا على هذا التمرين ونصحوا. يلا شباب دونك باش نربحوا شويه ديال الوقت نصحوا التمرين.
Alors, la question الاولى شوف شنو قالوا لي قال لي déterminer la population et l'individu. Alors غادي ندير اولا la population. Alors شكون لا بوبولاسيون شنو هي الفئه المستهدفه بالدراسه الاحصائيه. شكون هي الفئه المستهدفه بالدراسه الاحصائيه هنا؟ شكون هادو اللي مشينا درسناهم؟ هما لي زيتيديون دو لا فاكولتي ديكونومي. alors هذه هي لا بوبولاسيون لي زيتيديون ديكونومي ديريكتومون لي زيتيديون ديكونومي. شنو هو لانديفيدو هنايا؟ دونك هذه لا بوبولاسيون لانديفيدو. Alors, l'individu, هو واحد من la population. إلا كانت la population هي les étudiants de la faculté d'économie, شنو غيكون واحد منهم؟ هو un étudiant d'économie, tout simplement. Donc, غادي ندير un étudiant d'économie. واضح؟ دونك هذا السؤال الأول. ندوز للسؤال الثاني اللي قالوا لي فيه déterminer le caractère. Alors, غادي ندير عاوتاني le caractère. شنو هو لو كاركتير؟ هو لو سوجي دو ليتود ستاتستيك. لو كاركتير هو الموضوع الدراسه الاحصائيه. هو علاش حنا درنا ديك الدراسه الاحصائيه؟ علاش درنا الدراسه الاحصائيه هنايا؟ شنو هو الموضوع؟ علاش سولنا هاد الطلبه؟ سولناهم على لو مويان دو ترونسبور باش كيمشيو لافاك. كاين اللي قال لي بالبيس، كاين اللي قال لي بدي موطو، كاين اللي قال لي ابيي. يعني اون جينيرال سولنا على لو مويان دو ترونسبور، وهذا هو لو كاركتير. سي لو مويان دو ترونسبور. واضح؟ سي لو مويان دو ترونسبور. مزيان. رانا دابا نشوفو لو تيب ديالو. دونك لو تيب بيان سون تيب. شنو هو لو تيب ديال هذا الكاركتير؟ شنو هو الكاركتير؟ هو لو مويان دو ترونسبور. انا ملي سولت على لو مويان دو ترونسبور شنو هما الاجابات اللي جاوني؟ جاني البوس، جاني دي موطو، جاني ابيي. واش هادو اعداد ولا كلمات؟ بطبيعه الحال كلمات، يعني ديريكتومون غادي يكون كاليتاتيف. كيبقى اش من نوع في الكاليتاتيف هذا. دونك عطوني نتوما دابا الجواب، قولوا لي اش من نوع في الكاليتاتيف. دونك افو كومونتير نشوف لي ريبونس ديالكم. فوالا دونك الشفيقي قال لي كاليتاتيف نومينال. نشوف لي زوط شنو كيقولوا. دونك الغيغا اكرام غيغا قالت لي ديجا لونسومبل لي ستوديون. فوالا ابيي كاليتاتيف. دونك ما كملتيش لي الجواب، عطيني اش من نوع في كاليتاتيف. دونك كاليتاتيف نومينال اكزاكتومون. علاش؟ لان هاد لي موداليتي هادي اللي عندي في الكاليتاتيف ما كيترتبوش. ابي ما نقدرش نقول راه بيس هو الاول عاد الموطو، ولا ما نقدرش نقولها، يعني ما كيترتبوش. ملي ما كيترتبوش ديريكتومون نومينال. الوغ كاليتاتيف نومينال. واضح؟ ندوز لا كيسيون الثالثه. الوغ لا كيسيون الثالثه اشنو قالوا لي فيها؟ قالوا لي calculer la fréquence des étudiants qui utilisent le bus. يعني بغيت la fréquence هذيك F ديال le bus. نورمالمون تفكروا معايا القاعده، غنكتبها هنايا على تسعة. F I شنو هي؟ هي N I على N. يعني la fréquence ديال البوس هي l'effectif ديال البوس على N اللي كتساوي شحال هي ليفيكتيف ديال البيس. شوفوا لي هنا ليفيكتيف ديال البيس شحال هو، يعني الناس اللي كيمشيو في البيس شحال هما 200 بلوتو 420 كيوتيليز لو بيس. دونك هنايا سي 420 على ليفيكتيف توتال. شحال هو ليفيكتيف توتال؟ يعني غنجمع لي زيفيكتيف كاملين، حيت هذه هي القاعده ليفيكتيف توتال. درنا هادشي في الاول. الوغ 420 زيد عليها 260 غادي تعطيني 680. 680 الا زدنا عليها 180 راه غادي تعطينا 700 وبلوتو. دونك انا نحسب الكالكولاتريس احسن باش ما نديرش اون ايغور. الوغ 420 بلس 260 بلس 180 كتعطينا 860. هكا دونك سي 860 اللي هي دونك الا حسبناها غادي تعطينا دونك 420 ديفيزي سور 860 هي 0.. هنا مزيان تابعوا معايا فيكم واحد القضيه مهمه بزاف بغيت نشير ليها. شوف ملي كنحسب هذا الحساب في الكالكولاتور شنو كتعطيني؟ كتعطيني 0.48 تبعها 8 تبعها 3 الى اخره. ردوا معايا البال، هذه القضيه مهمه بزاف. حنايا اون جينيرال كناخذوا رقمين وراء الفاصله ياك. دونك غادي ناخذ غير على حديت 0.48
ولكن كنضربوا الحساب للرقم الثالث. الا كان ذاك الرقم الثالث يعني هذا الا كان كبر من 5 يعني فايت 5، راه كناخذ دائما رقمين وراء الفاصله، ولكن كنزيد واحد لهذا الرقم الثاني. دابا شوف انا الرقم الثالث عندي فيه 8 كبر من 5، يعني غادي نزيد واحد هنا، يعني ما غاديش ناخذ 0.48، غادي ناخذ 0.49. دونك هذه القضيه كتسمى الماجوراسيون، ردوا ليها البال راه مهمه بزاف. نكمل. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا لا فريكونس ديال البوس. لا كيستيون الرابعه شنو طلبوا مني فيها؟ قال لي كالكولي لو بورسونتاج دي زيتيديون كي سو ديبلاس ا بيي. الوغ هنايا شوفوا معايا مزيان، لو بورسونتاج هذا ما عطيتش لكم القاعده في الاول، ساهل. لو بورسونتاج ديال شي فئه معينه هو لا فريكونس ديال ديك الفئه مضروب في 100، سي تو. دونك هنا الا قلت لك عطيني البورسونتاج ديال صحاب ا بيي، يعني غادي تعطيني الفريكونس ديال صحاب ا بيي ضربها في 100. الوغ غادي ندير بحال هذا الشكل. دونك رابعا بي ديال البوس او بلوتو ديال ا بيي، دونك هنا بغينا ا بيي كتساوي لا فريكونس ديال هذوك ا بيي مضروبه في 100. كتساوي شحال هي لا فريكونس ديال صحاب ا بيي؟ لا فريكونس د صحاب ا بيي هو ليفيكتيف د صحاب ا بيي على ليفيكتيف توتال اللي هو شحال هو ليفيكتيف ديالهم 180. الوغ 180 على ليفيكتيف توتال 860 مضروبه في 100 غادي تعطيني شحال؟ دونك الا حسبناها 180 على 860 كتعطيني 0.209. شوفوا معايا 0.209 كناخذ رقمين وراء الفاصله. الا كان الثالث كبر من 5 كنزيد بواحد. شحال هو الثالث هنا؟ 9 فهايت 5 زيد واحد هنا، يعني غادي تولي 0.21 مضروبه في هاد 100. يعني النتيجه النهائيه شحال هي؟ الا درتي 0.21 في 100 راه غادي تعطيك 21 في اش في المية، حيت قالوا لنا بورسونتاج. داكوغ، دونك البورسونتاج ديالهم هو 21%. الا فهمتوا معايا الجواب ديال التمرين طابيو لي 5 سينو الا عندكم شي كيستيون ما فهمتوهاش اكتبوا لي رقم السؤال ولا سميت السؤال وانا غادي نجاوبكم عليه ان شاء الله. الوغ الياس بومليك سولني واحد لا كيستيون مهمه بزاف. قلت لكم في الماجوراسيون كنشوف الرقم الثالث الا كان كبر من 5 كنزيد واحد لذاك الرقم الثاني. اما الا كان صغر من 5، الا كان صغر من 5 ما كندير والو. تفهمنا؟ كناخذ العدد كيف ما هو. غندير لكم اكزومبل مزيان اللي سولتي الياس على هذه القضيه. شوفوا معايا هنايا. دونك شي قنت هنايا نكتب فيه شي مشكل نكتب هنايا نيت. انتبه معايا مزيان. شوف الا عندي مثلا حسبت شي عدد لقيت فيه 13.476 هذا العدد شنو غادي يولي؟ كناخذ غير رقمين وراء الفاصله، يعني غادي يولي 13.2 اعداد. شنو هما دوك جوج الارقام بلوتو؟ هما هاد 47، ولكن كنضرب الحساب للرقم الثالث. الا كان الرقم الثالث فايت 5 كنزيد واحد لهذا الرقم الثاني. شنو هو الرقم الثالث هنايا؟ هو 6 فايته 5، يعني زيد واحد هنا. شحال غتولي؟ غتولي 48. فهمنا؟ نشوف مثال اخر. مثلا 15.33 تبعها 4 جوج. لا ميم شوز غادي ناخذ رقمين وراء الفاصله، يعني 15.2 ارقام. شنو هما دوك جوج ارقام؟ هما 33، ولكن الا كان الاخر الثالث فايت 5 غنزيد واحد. شحال هو الثالث؟ هو 4. واش فايت 5؟ لا، يعني كتخليها كيف ما هي كتبقى نيت 33. فهمنا؟ مثال اخر مثلا 0.0321. الا بغينا نحولوها شنو غتعطينا؟ خذ رقمين وراء الفاصله، غتعطينا نيت 0.03. علاش؟ لان الرقم الثالث وراء الفاصله راه صغر من 5، دونك ما غادي نزيدو والو. واش واضحه الفكره ديال الماجوراسيون؟ الا واضحه طابيو ليا 5 لان مهمه بزاف وكدير المشاكل في الحساب. دونك في الحصص الماجيين فاش غنديروا لي طابلو ستاتيستيك راه غنشوفوا بلي هاد لي فيرغول هادو كيديروا لنا بزاف المشاكل.
علي العمري كيسولني واش الفاريابل بينير هو نيت الفاريابل اوردينال. لا، شوف، الفاريابل اوردينال وبينير بجوجهم داخلين في الفاريابل كاليتاتيف، هذاك الفاريابل اللي كنعبروا عليه بالكلمات. دابا هذوك الكلمات الا كانوا قادرين يترتبوا راه كنسموه اوردينال، داكشي علاش جات من اوردر، داكشي علاش سميناه اوردينال. اما الا كانوا دوك الكلمات كياخذوا فقط جوج الانواع، جوج الكلمات صافي اللي كاينين في داك الفاريابل، كيتسمى بينير. مثلا الا مشيت درست لو سكس الاجابات اللي غيجوني شنو هما؟ يا اما اوم يا اما فام، دونك هذا كاينين غير جوج ديريكتومون كيتسمى بينير. تفهمنا؟ دونك نتمنى تكون فهمتي هذا الشيء سي علي. الوغ سي تري بيان. دونك مزيان فهمتوا معايا هادشي، كنشكركم بزاف حيت تبعتوا معايا في هاد الحصه ديال اليوم. ان شاء الله غادي يكونوا حصص ماجيه كيف ما خدمنا مع الطلبه ديال العام الفايت والعام اللي قبل منهم. نتمنى تكونوا فهمتوا المحتوى ديال هاد الحصه كامل. نشوفكم ان شاء الله في حصه ماجيه، في حصه واحده اخرى، سواء في الموديول ديال ستاتيستيك ديسكريبتيف ولا الموديول ديال لاناليز ماتيماتيك. من هنا لتما نتمنى تبقاو في كل خير وفي الف خير، ونعاود نشوفكم مره اخرى ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.